Salam alaikum wa marhaba بكم في هذه la vidéo. اليوم غننطاميو le premier cours ayant rapport avec la deuxième année baccalauréat option internationale اللي هو la consommation de la matière organique et le flux d'énergie. غنعطيكم غير les éléments اللي غتوليو عارفينهم يعني des prévisions. Donc ما غيكونوش des informations précises غير واحد شي حاجه غير باش تعرفها باش تعرف لو كور اش فيه شنو هما لي زيليمون اللي خاصك تكون عارفهم باغ لا سويت. يعني اون فوا غتسالي لو كور خاص تزاد لي زيليمون غتسيتيهم في بلوك نوت ديالك وتقول هذه خاصني نكون عارفها وهذه خاصني نكون عارفها انسي دو سويت. داكور اسبيرون علاش حيت في لا بلوبار دي كا لو ديرني يعني لو بروميير اكزامان اللي غدوزو ديال كونترول كونتينو غيكون في لا فان دو موا دوكتوبر. دونك خاص تكون واحد لا بريباراسيون ا بارتير دو ماتنون. وثاني حاجه راه لا بريباراسيون ديال الباك كتبدا يعني dès le début de l'année ماشي كتخليها حتى الاخر عاد باش كتبدا تبريباري. داكوغ دونك غنسيتيو غير لي زيليمون اللي خاصكم تعرفوهم. On va commencer premièrement par le titre اللي قلنا la consommation de la matière organique et le flux d'énergie. ديجا انطميت معكم في لا فيديو بريسيدونت قلت لكم بان هنا كنكونسوميو لا ماتيير اورغانيك ولكن كان واحد الفينومين قبل اللي هو اللي كيساهم في لا سانتيز ديال لا ماتيير اورغانيك اللي هي لا فوتوسانتيز اللي قريتوها في الاولى باك. داكوغ قلنا هنايا بان لي فيجيتو ça veut dire les plantes هما لي ريسبونسابل باش في لا سانتيز ديال هاد السورت دو ماتيير. داكوغ علاش حيت كنعتبرهم لي برودكتور سو سون لي برودكتور اللي كنبداو بهم لا شين اليمونتير. دونك لا بلوبار دي زيربيفور يعني لي زانيمو كي يعني كي سو نوريس دو ليرب كي كونسوميو هادوك لي زيرب وحنا كوم سورت دو كونسوماتور كنكونسوميو هادوك باغ اكزومبل لي فاش يعني لا فيوند. داكوغ اكزومبل اخر حنا كنقدروا نكونسوميو لي فروي يعني ديريكتومون حنا لوم كنكونسوميو لي برودكتور اللي هما لي فروي اللي فيهم لا ماتيير اورغانيك. دون فاصون جينيرال هاد لا ماتيير اورغانيك واحد لا ماتيير كي كونتين كوا كي كونتين دو لينيرجي. هذيك لينيرجي هي الريسبونسابل دو كوا دو ديفلوبمون كرواسونس انسي دو سويت ديال نيمبورت كيل اتر فيفون. داكوغ يقدر يكون دي زانسيكت حتى لي زانسيكت كي كونسوميو هاد السورت دو ماتيير اورغانيك. سي كلير. Donc, la vidéo précédente, douina la chouille de la matière organique, il y en a plusieurs, des lipides, glucides et des protéines. La deuxième année baccalauréat, on va les glucides. La quantité d'énergie qui se libère, qui se libère rapidement. Une fois que tu as la dégradation ou bien la consommation de la matière organique, rapidement que tu as la libération de l'énergie. غتجي غتقول لي علاش خدمنا بلي glucides حتى البروتيين فيهم l'énergie, les lipides هما فيهم l'énergie. D'après les notions qu'on les a vues au cours de la troisième année de collège, on a dit au cours du système digestif, la dégradation des sucres, ça veut dire les glucides, s'effectue au niveau de la bouche. يعني أول dégradation كتكون s'effectue de la bouche de quoi? Des sucres. يعني les sucres هما اللي كيتديغراداو من الأولين. Les protéines au niveau de l'estomac ou les lipides au niveau de l'intestin grêle. Donc هذا هو l'enchaînement. داكشي علاش ملي كتكون كدير واحد لو سبور خاصك تكونسومي شي حاجه سكري باش تريكوبيري رابيدمون. ماشي غتمشي تاكل لا فيوند ديك الساعه غيكون عندك واحد الغوطار وخاصك ضروري تاخذ شي حاجه سكري باش توقع لك لا ريجينيراسيون دو كوا دو لينيرجي. دونك طولت شويه. دونك حنا غنحاولوا ناخذوا غير لي زيليمون essentiel. قلنا لا ماتيير اورغانيك غنخدموا بلي سكر ça veut dire les glucides les polysaccharides. غنخدموا غير بواحد sorte de sucre اللي هو الجلوكوز اللي كنعتبروه واحد لوز كي سامبل ça veut dire molécule simple qui contient quoi qui contient du carbone hydrogène et l'oxygène. la formule chimique ديالو هي C6H12O6. هذه خاصها تحفظ من دابا حيت هي اللي غنطاميوها au cours des réactions chimiques ان شاء الله. دونك هذه الاولى. دونك دابا هذاك الجلوكوز يعني ما نبقاوش نقولوا دابا ماتيير اورغانيك غنوليو ندويو غير على جلوكوز هو اللي كتوقع عليه لا ديغراداسيون. باغ لا سويت خاصنا نعرفوا هاد لينيرجي اللي كندويو عليها اللي غتليبيرا سي اون انرجي كي شيميك. الشكل ديالها كيف داير عندها واحد السميه كتسمى لا تي بي قريتوها العام الفايت. داكوغ حنا قلنا بان هذاك لا تي بي او كور دي فاز او بيان او كور لا فاز كلير كيوقع لنا لا سانتيز ديال ان ا دي بي اتش بلس زائد الاي تي بي وهاد لي برودوي سي او كي فون يعني interagir pour synthétiser la matière organique au cours de la phase sombre ainsi de suite. يعني كاين واحد الفينومين. دونك هذيك الانرجي هي اللي ساهمت في لا سانتيز ديال لا ماتيير اورغانيك. دابا حنا خاصنا نهرسوا لا ماتيير اورغانيك باش نحروا ديك لينيرجي سو فورم دو كوا سو فورم دي اش واحد لا فورمول شيميك كتسمى لا تي بي. هذه غير ابريفياسيون السميه ديالها كامله كتسمى الادينوزين تري فوسفات. لي كونستيتيون ديالها ضروري خاصنا نتريتيهم بوحده افيك لي رياكسيون.
يعني هذيك لا تي بي واش ها هي سورس انرجيتيك. انا لا بغيت نستافد من اش خاصنا نديروا لها، خاصنا نهرسوها، دونك خاصنا نديروا لها ليدغوليز. داكور. وبما ان فيها غروبمون فوسفات نقدروا نقولوا كنديروا لها واحد الفينومين كيتسمى لا ديفوسفوريلاسيون. دونك ها هو واحد التيرم يعني نقدروا اجوتيوهم، وهادشي غنخدموهم يعني في لي لايف كون فالي تريتي او كور دو لاني سكولير ان شاء الله. داكور. هذا لو دوزيام سونس. من بعد غندويو على لي فوا ميتابوليك. باش نفهموا لي فوا ميتابوليك يعني هذوك لي فوا كي فون يعني انتراجير او بيان كي فون سيفيكتوي pour dégrader هاد السورت دو ماتيير اورغانيك. يعني حنا ما كتقول لي glucose il a été pénétré à l'intérieur de la cellule, qu'est-ce qu'il va subir? Il va subir des voies, يعني il va يعني parcourir une voie. soit تقدر تكون parcourir واحد لا voie spécifique نقدروا نسميوها la respiration, وهنا كندويو على la cellule donc غنسميوها respiration cellulaire, ou bien il va parcourir la voie الثانيه اللي كتسمى la voie de fermentation. باش نسامبليفي اكثر، la respiration elle nécessite la présence d'oxygène, la fermentation elle ne nécessite pas la présence d'oxygène. le mot scientifique اللي خاصك تعقل عليه هنا ما كنقول لك يعني nécessite la présence d'oxygène ça veut dire c'est une voie aérobie يعني فيها l'oxygène، ولا كانش فيها l'oxygène يعني لو كان ديال la fermentation c'est une voie anaérobie. فوالا هادو هما لي تيرم. anaérobie ما كاينش l'oxygène, aérobie كاين l'oxygène. كاين l'oxygène respiration cellulaire, ما كاينش l'oxygène fermentation. d'accord. وهاد la fermentation فيها des types, on va les traiter au cours des lives ان شاء الله. d'accord. دونك هاد لي فوا يعني كيطراو غادي تسولني تقولي كيفاش كيمشي هاد الجليكوز، كيفاش كيمشي في هاد لا فوا، كيفاش كيمشي في هاد لا فوا selon le lieu اللي كاين في لا سيلول. يعني الا كان غيباركوري واحد ليسباس اللي كنسميوه الهيالوبلازم يقدر يتوقع ليه تماك اش لا فيرمونطاسيون ولا ريسبيراسيون، ولكن شكون اللي كتبقى دومينونط هي لا فيرمونطاسيون. علاش؟ حيت الهيالوبلازم ما فيش لوكسيجين، ولكن من كيدخل لانتيريور ديال لا سيلول، ودابخي لا فيديو بريسيدون دوينا على لا سيلول انيمال قلنا فيها واحد لورغانيك اللي كتسمى اش؟ كتسمى الميتوكوندري، وهذيك هي الريسبونسابل او بيان انترودوي دون لا ريسبيراسيون سيلولير. دونك le fonctionnement ديال هاد لا ميتوكوندري nécessite la présence ديال ديوكسيجين. دونك une fois كيوقع لينا كيبينيترا الجلوكوز، ماشي الجلوكوز سبيسيفيكمون، واحد لا موليكول كون فالا تريتي كتسمى لاسيد بيروفيك كيتبينيترا لانتيريور ديال لا ميتوكوندري، وتماك كتوقع لينا لا ريسبيراسيون سيلولير. دونك ما بغيتش نيطالي بزاف، غير تكون عندكم غير دي نوسيون سامبل، وهادشي كنتريطيو بحاجه بحاجه او كور دي لايف، خاصنا نتريطيو حاجه بشويه بشويه حتى تفهموا لونسومبل. داكور. دونك هادي لي فوا ميتابوليك. دابا نجيو لي زيتاب دو لا ديغراداسيون دو لا ماتيير اورغانيك، وهذه هي اللي مهمه بزاف، هذه هي كلشي. كاينين ان اونسومبل ديال لي زيتاب دو لا ديغراداسيون ديال هاد لا موليكول، يعني كتمشي ايتاب باغ ايتاب. في الاول كتوقع حاجه، من بعد حاجه، من بعد حاجه، من بعد حاجه. دونك كي سون لي زيتاب دو لا ديغراداسيون دو لا ماتيير اورغانيك، يعني لا ديغراداسيون ديال الجلوكوز. لا بروميير ايتاب هي لا غليكوليز. ديما كتسمع ليز سا فو دير ديغراداسيون، غليكو سا فو دير ديغراداسيون ديال الجلوكوز. من غير ديغرادا لينا الجلوكوز غيعطينا واحد ليليمون، واحد لو برودوي. داكور. هذاك لو برودوي اش خاصو يوقع ليه؟ دونك غتجي واحد ليطاب ثانيه كتسمى لا فورماسيون ديال لاسيتيل كو، يعني هذاك البرودوي اللي كنسميوه حنا لاسيد بيروفيك غيولي لنا واحد الكومبوزي جديد كيتسمى لاسيتيل كو. من بعد كاينه واحد ليطاب ثالثه اللي كتسمى لو سيكل دو كريبس، يعني il va pénétrer à l'intérieur ديال واحد لو سيكل، واحد لونسومبل دي رياكسيون بيوشيميك. علاش قلنا بيوشيميك؟ بيو ça veut dire l'intervention ديال les êtres vivants يعني السيلول، chimique كاينين un ensemble des réactions chimiques. d'accord. هذاك l'acide pyruvique il va pénétrer ou bien l'acétyl-CoA il va pénétrer à l'intérieur ديال هذاك le cycle, il va subir un ensemble de dégradation, réaction, ainsi de suite, ainsi de suite. et finalement كيبقاو لينا deux étapes نقدروا نغلوبيهم في وحده اللي هي la phosphorylation oxydative et la chaîne respiratoire. d'accord. وهاد لي دو تيرم هما اللي كيلقاو فيهم يعني les élèves des difficultés pires، ما كيعرفوش يديستينغيو entre les deux. حنا on va les traiter comme il faut باش نعرفوا هاد لي سورت d'informations par la suite. d'accord. دونك هادو هما لي زيتاب اللي سيتيناهم، يعني غير شي حاجه غير عطينا غير معلومات سطحيه صافي، هادشي اللي كاين. لي رياكسيون شيميك ما كنقول لك لونسومبل دي زيتاب، يعني كل ايتاب راه جليكوز كيعطينا برودوي اخر، يعني هذيك لا رياكسيون خاصنا نكونوا عارفينها. بحال مثلا لا رياكسيون ديال الجليكوليز اش كتعطيني C6H12O6 زائد اش غنزيدوا عليه باغ اكزومبل نقدروا نديروا ديريكتومون كتعطينا CH3COCOH. يعني هنا قلت لك جليكوز كيولي اسيد بيروفيك، ولكن خاص شي حاجه، يعني كاينين دي زيليمون كيلفو لي زاجوتي
باش هذاك الجليكوز يولي اسيد بيروفيك. بحالاش؟ بحال لينيرجي اللي هي لا تي بي، داكوغ، ou bien نقدروا نقولوا لا دي بي زائد بي، هادشي ما نطاميش، ونقدروا نزيدوا واحد الكومبوزي يعني نقولوا كوم سورت دو كونزيم ou bien ان اكسبتور دي الكترون اي دو بروتون اللي كيتسمى ان ا دي بلس، انسي دو سويت انسي دو سويت. ما ندخلش معكم في لي ديتاي حتى نتريتيو حاجه بحاجه باش تعرفوا شنو هي ان ا دي بلس، تعرفوا شنو هي ا دي بي، تعرفوا شنو هي ا تي بي الى اخره. سي كلير. دونك هادي رياكسيون كاينين بزاف، خاصنا نخدموا بوحده بوحده، وخاصه البراتيك كتخدمهم بزاف، كتعاودوهم حتى كتولفهم وما كتلقاش تلقى مشكل من بعد. اين فوا كنساليو هادشي كامل، ما كتبغي تخدم لي زيكزارسيس كتخدم على لي كور بحال دابا هنايا باللي فوا ميتابوليك باش نعرفوا هذيك لا ريسبيراسيون او بيان لا فيرمونطاسيون. غنخدموا على واحد ليكسبيريونس يعني كتسمى ليكزاو يعني اكسبيريونس اسوسيي ا لورديناتور. شنو هو لو بوت ديال هاد ليكسبيريونس؟ انها هادوك واحد مثلا باغ اكزومبل لا ريسبيراسيون كناخذوا واحد لانيمال او بيان واحد فيجيتال كنحطوه في واحد لو ليو، داكوغ، وكنميزورو لا كونتيتي ديال لوكسيجين اي لو سي او 2، يعني هذاك الشيء اللي كيدخل واللي كيخرج، داكوغ، يعني لا كونتيتي، وكنشوفوا يعني هذاك الشيء يعني هذوك لي ريزولطا كي سيرون obtenus ils seront interprétés ou bien présentés sous forme d'une courbe présentée sur l'ordinateur, d'accord. يعني هذوك لي ريزولطا كيبان لنا غير في l'ordinateur، داك الشيء سميناها ليكزا، داكوغ. بالنسبه لا فيرمونطاسيون غنخدموا على لوفور، داكوغ. دونك غنعرفوا هادشي اون بريف ان شاء الله. ولكن كيفاش اناليزي هذيك لا كورب وندير لها لانتربريتاسيون، ندير لها ليكسبليكاسيون، نعطيو واحد ليبوتيز، نديرو ديدكسيون، كونكلوزيون، هذاك الشيء كامل خاصنا نفيزيوه من الاول. يعني اين فوا كنخدم معاك غير مثلا غير هاد لا بارتي، خاصني نعطيك واحد ليكزارسيس نقول لك شوف كيفاش دير لاناليز هنايا، كيفاش تخدم، كيفاش تخرج لو، يعني تخدم بلاكس، يعني تخدم بالاكس دي زابسيس ولاكس دي زوردوني، ضروري خاصك تكون عارف هادشي. سي كلير. يعني خاصك تخدم هنا وهنا، تقول كيفاش طلعت هادي اوغمونطاسيون ديمينيسيون بيس، تفاريي لي مو. اين فوا كي بحال السورت دونطرينمون، يعني في واحد لا ديوري طويله من بعد كيولي شي كتشي سامبل. ولكن لو فيت تخليها حتى الاخر غادي تقول انا ما كنعرفش ندير مثلا هاد لي تروك، راه عرف راسك راه ما عندك كي غدير. دونك بروفيتي دي مانتنون، براتيكي او ماكسيموم باش يلاه تميموريزي هاد السورت دانفورماسيون. عطيتكم غير فيزيون جلوبال على هاد لو كور، مازال غنونطاميوه في اللايف ان شاء الله، و ا تري بيانتو.